بطلتنا بنت جميلة وبسيطة بتقابل في الجامعة شاب وسيم فبتقع في حبه وبتقرر تعترف له بمشاعرها، ولما بيرفضها بتقرر تروح تأجر شاب علشان يعلمها ازاي تلفت انتباه الكراش بتاعها. فيا ترى ايه اللي هيحصل؟ وهل هتقدر فعلا تبهر ولا هتهبب الدنيا اكتر؟ ده اللي هنشوفه في مسلسلنا النهاردة. بس ما تنسوش في الاول تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم منا كل جديد. بيبدأ مسلسلنا مع بطلتنا سمايل وهي بتجري في الجامعة وبتكون متأخرة وفجأة بتلاقي شاب وسيم قدامها اسمه كيرو وبيوقف لها الأسانسير مخصوص، فبتقول خلاص هو ده حب العمر بقى اللي هكمل حياتي معاه. وفجأة الأسانسير بيعطل بيهم فبتخاف وبتتوتر وبتبدأ تصرخ، بس هو بيقول لها بس يا ماما في شبكة ومعايا تليفون، هتصل بأي حد وخليه يجي يطلعنا بدل الصداع اللي انت عاملاه ده. وفعلا بيتصل على صاحبه علشان يطلعهم، فبتشكره بطلتنا وبتطمن، ووقتها بيعرفها بنفسه بيقول لها انه بيدرس هندسة وفي السنة الثالثة، فبتقول له انها بتدرس فنون وفي سنة اولى. واضح انك اولى يا حبيبتي من غير ما تقولي والله. وفجأة بيسمعوا صوت غريب فبيقولها كيرو لا يكون الحبل بتاع الاسانسير اتقطع، فبتتهبل بنتنا وبتقعد تتنطط وبتمسك فيه. وفي اللحظة دي الاسانسير بيشتغل وبيتفتح وأم لا إله إلا الله كلها بتتفرج عليهم، ولما بيخرجوا بتنهار، وده لأن الوقت المتاح للتقديم للنادي بيكون عدى وبكده مش هتقدر تسجل. فبيطمنها كيرو بيقول لها إنها ممكن تنضم لنادي الموسيقى بتاعه وبيساعدها في التقديم بما إنه رئيس النادي وكده يعني. وفي مكان تاني بنشوف بنت اسمها ليز بتغني هي وفرقتها، وبعد ما بيخلصوا بتتفاجئ بصاحب المكان بيقول لها إن في زبون مهم عايز يقابلها، ولما بتروح له بتلاقيه بيحاول يقرب منها فبتمسح بكرامته الأرض وبتمشي وبتسيبه بعد ما بتقوله انها مرتبطة. ولما بتطلع وبتكلم حبيبها علشان ياخدها للبيت بتلاقيه بيقول لها انه مشغول فبتتضايق. وبعدين بتلاقي صاحبتها بتقول لها ان بطاقة الطارود بتقول ان حبيبها بيخونها، وطبعا يا جماعة احنا عارفين ان كل ده هبل لان محدش يعرف الغيب الا ربنا. بس ليز بتبدأ تصدق صاحبتها وبتخاف لا يكون كلامها بجد، وده لان حبيبها متغير معاها بقاله فترة وفي اشاعات طالعة عنه انه بيواعد بنات كتير. وعند سمايل بنشوفها وهي ماسكة المايك وبتساعد في تصوير مشهد، ووقتها بتيجي صاحبتها ورفقتها في السكن أوني وبتقعد تعاكس في الممثل بادز وبتحاول تخلي سمايل تعرفها عليه، فبتقولها مش لما أعرفه أنا الأول، وبعدين هو في نفس الكلية بتاعتي بس كل واحد فينا بيدرس في قسم مختلف. فبتقرر أوني تبتكر وبتمسك المايك بدل سمايل أهو تقرب من الممثل وخلاص. أوني دي بتفكرني بواحدة صاحبتي بتمشي تحب على نفسها كده برضه. المهم إنها بتبوظ الدنيا وبتخبط المايك في دماغ الولد وبتجيب له ارتجاج، فبتتدخل سمايل وبتاخده منها قبل ما يتمسح بيهم الأرض. وبالليل بتقعد البنتين مع بعض وبتقرر أوني إنها تعترف بمشاعرها لبادز، وبتقول لسمايل إنها لازم تعترف هي كمان لكيرو، وده لأنهم زمان وعدوا بعض إنهم لو هيرتبطوا ويعترفوا بمشاعرهم للي بيحبوهم لازم يعملوا ده في نفس الوقت. وتاني يوم لما بتعترف أوني بمشاعرها بيقول لها بادز إنه مرتبط وعنده حبيبة أصلا، فبتتصدم يا عيني. وفي نفس الوقت لما بتعترف سمايل لمشاعرها لكيرو بيرفضها وبيقول لها إنها ساذجة جدا بالنسبة له وإنه بيفضل البنات الناضجين اللي بيحركوا مشاعره، فبتتصدم وبتمشي وهي حزينة. أما عند ليز فبتكون تعبانة جدا وصاحبتها بتنصحها إنها ترجع البيت ترتاح، بس هي بترفض عشان معاها ميعاد مع حبيبها. لكن بتتفاجئ لما حبيبها بيبعت لها وبيقول لها إنه تعبان ومش هيعرف يقابلها، فبتقرر تاخد له أكل وتروح تطمن عليه، بس مش بتلاقيه في البيت أساسا. ولما بتبعت له وبتسأله عن مكانه بيقول لها إنه نايم في بيته. طب يا فندم هل عندك بيت تاني غير اللي أنت فيه ده ولا تكونش لا مؤاخذة بقيت شبح؟ وبنرجع تاني عند سمايل اللي بتكون قاعدة مع صاحبتها وبتصيح معاها على حظهم المنيل وإنهم اترفضوا في يوم واحد، ووقتها بيتصدموا لما بيلاقوا دعوة لنادي سري لتأجير الرجال في اللعبة اللي كانت مع سمايل، فبيستغربوا هي جت هنا ازاي ومين اللي حطها، بس عشان هم مرزقين الهوا بيجوا بيطير الورقة. فبتنزل سمايل جري علشان تلحقها، ولكن بتكون ليز مسكتها وبتكون عايزة تاخدها، وبيتخانقوا الاتنين مع بعض لحد ما الورقة بتتقطع، فبتقرر كل واحدة فيهم تاخد نص وتمشي حالها بيه. وبعدها بتقرر سمايل تروح للنادي ده علشان تأجر شاب يعلمها ازاي تلفت انتباه كيرو، وبتقول لهم على مواصفات الشاب اللي هي عايزاه. فبيقول لها صاحب المكان انه عارف الشخص المناسب ليها وبيقنعها انها تحجز 10 مواعيد مع الشاب ده على اساس انه عرض الفتره محدوده وكده، تقولش هتشتري كيلو بطاطس من الشاب طول بعرض. واول ما بتخلص سمايل وبتمشي من هنا بتيجي ليز من هنا، بس المره دي الحارس مش بيرضى يدخلها عشان نسيت البطاقه بتاعتها. ووقتها بتقابل كيرو فبتفتكره شغال في النادي بسبب لبسه، وبتقعد تتحايل عليه عشان يدخلها وبيكون لسه هيرفض، فبتعرض عليه فلوس وبيضحك على تصرفاتها وبيقرر يدخلها وخلاص عشان
عشان استلطفها، وفعلا بتدخل وبتقابل صاحب المكان وبتمضي معاه عقد هي كمان، وبتقوله انها عايزه واحد يخليها تخون حبيبها عشان تنتقم منه. بس هو بيقول لها ان الراجل اللي بالمواصفات بتاعتها دي مش بيشتغل غير مع الزباين اللي بيختارهم، فانا لازم اكلمه الاول وبعدين ااكد عليكي اذا كان هنكمل شغل مع بعض ولا لا. وبعد كام يوم بيجي الميعاد المحدد لاول يوم هتطلع فيه سمايل مع الشاب اللي اجرته، وبتروح للنادي علشان تقابله، وبتتفاجئ ليز بصاحب النادي وهو بيتصل عليها وبيقول لها ان الشاب وافق وهيجي لحد عندها عشان يقابلها، ولسه هتقول له طيب هو هيعرف مكان ازاي، لقيته قفل في وشها. وان فجأة بيطلع كيرو كراش سمايل في وشها، وبيطلع هو ده الشاب اللي اجرته ليز، وبيطلع الشاب اللي سمايل اجرته هو باتز حبيب ليز اللي مش معبرها بقاله فترة، وبكده يكون ارنب ده في منور انور وارنب انور في منورنا حرفيا. طبعا انا قلتها بعد ما غلطت 10 مرات. وبنروح عند سمايل اللي بتكون هتتجنن، وده لان باتز ده يبقى الكراش بتاع صاحبتها، وبكده هتكون بتخونها. ولما بيحس باتز انها مش عايزاه بيقول لها على فكرة تقدري تغيري الراجل اللي هتأجريه، فلسه هتفرح لقيته بيقول لها انها لازم تدفع رسوم 5000، فبترجع في كلامها واللي هو لا يا عم غير ايه، ده انت الشخص المناسب خلاص. وبيتعرفوا على بعض وبتقوله انها قابلته قبل كده وصاحبتها اعترفت له بحبها وهو رفضها، ولما بتسأله عن حبيبته وهل هي تعرف عن شغله بيقول لها خلينا في موضوعنا، وبيقعد يخطط معاها ازاي هيخلوا كيرو يقع في حبها. ما يعرفوش ان كيرو وقع في حب ليز اصلا. ولما بياخد شنطتها لعربيته بيقول لها تركب معاه وهيوديها للمكان اللي هي عايزاه، فبتروح معاه وده بعد ما بتهدده انها هتبلغ عنه لو عمل لها اي حاجه. وفي الطريق بتكتشف ليز ان ذوقه في الاغاني شبهها، ولما بيسالها انت عايزه تخوني حبيبك ازاي بالظبط بتسكت، فبيضحك وبيقول لها طيب يا ستي هو حبيبك ده خانك ازاي اهو نقلده، فبتقول له مش عارفه، فبيقول لها طيب انت متاكده انه بيخونك اصلا، فبتقول له وده لاني قفشته وهو بيكذب عليا وصاحبتي شافته مع بنات. فبينصحها كيرو بيقول لها ان الغضب عميها، واول ما هتهدى هتتضايق انها استخدمت الاسلوب ده للانتقام، فبتتضايق منه وبتقول له شكرا على النصيحه وعشان كده انا مش هاجرك تاني. وبنروح عند سمايل اللي بتكون عماله توصف لباتز هي عايزه ايه بالظبط، وبتقول له انا عايزه تغير شكلها وطريقتها عشان تخلي كيرو قلبه يدق اول ما يشوفها، فبيستلطفها وبيقول لها بتفكريني باختي الصغيره بهبلك ده، وبيتفق معاها انهم يتقابلوا بكره وهو هيقول لها تعمل ايه بالظبط. وفي يوم بتكون سمايل في النادي الليلي وبتلاقي نفسها متدبسه عشان تشارك في مسابقه غريبه كده، ولما كيرو بيشوفها بيحاول يكسبها بس مش بيعرف، ووقتها بيشوف باتز اللي بيحصل وبيقرر ينفذ الحكم بدلها، وبيقلع تيشيرته وبياخدها وبيمشي. وتاني يوم بتقرر اوني تراقب باتز، فبتروح له سمايل وبتحذره، فبيجري الاتنين وبيستخبوا قبل ما تشوفهم مع بعض. وبعد ما قدروا يهربوا بنجاح بتحكي له سمايل عن انها قابلت كيرو النهارده وكانت محرجه منه جدا، فبيفك لها باتز شعرها وبيديها برفيوم علشان تحطه، وبيقول لها حطي روش وعضي على شفايفك باغراء لما تقابليه، بس الهبله بتعض نفسها جامد وبتتعور. وشويه بيعتذر منها باتز وبيقول لها انه لازم يمشي علشان عنده ميعاد مع حبيبته. وفي الوقت ده بتكون ليز مستنيه في المطعم بعد ما كيرو وصلها وحاول يقنعها ان حبيبها مش هيجي، فبتقول له انه كداب وانها هتستناه، نو كرامه خالص الصراحه. بس كيرو بيقول لها انه هيستنى معاها في المطعم بحيث لو حبيبها ما جاش اهو يبقى موجود، لا جنتل يا واد. وعند سمايل بتتفاجئ بشاب بيهاجمها، ووقتها بيشوفها باتز اللي بيتخض عليها وبيروح ينقذها، وبيضرب الراجل وبعدين بيديها قميصه بدل هدومها اللي اتبهدلت، وبياخدها يوصلها للبيت بنفسه. بس وقتها هي بتقول له انها مش هتقدر تطلع لبيتها لان صاحبتها لو شافتها هتعرف اللي بينهم، فبيقرر ياخدها لبيته وبيلبس وبينزل عشان يروح لليز اللي بتكون قاعده في المطعم ومستنياه، وبتحس بخيبه امل وده لان النهارده كانت الذكرى السنويه بتاعتهم، بس كالعاده ما جاش. ولما بترجع البيت بتتفاجئ بيه جاي لها وبيقعد يعتذر لها وبيفضل يصالحها، فبتتراضى وبتطلب منه انهم يروحوا لبيته، فبيتردد لان سمايل في البيت بس مش بيقدر يقول لها لا، وبيروحوا فعلا عنده. وبيفضل باتز يدعي ان سمايل تكون مشيت، وبيفضل يتصرف بغرابه علشان يتاكد اذا كانت موجوده ولا لا، بس تصرفاته دي بتضايق ليز اللي بتقرر تنفصل عنه بشكل مؤقت، وده لانها شافته وهو بيدور على حد مخبيه في البيت، فبتتاكد انه بيخونها بس مش بتقدر تواجهه باللي شافته. ولما بيحاول يقنعها ترجع في كلامها بترفض وبتمشي، وبيكون الاتنين منهارين، وده لان باتز بيحبها بس مش قادر يقولها عن طبيعه شغله اللي بتخليه يتصرف كده، وهي بتحبه بس مش قادره تسامحه اكتر من كده. وبيقلق باتز على سمايل لما بيعرف انها مرجعتش السكن بتاعه وبيفضل يدور عليها في الشارع. وقتها بتكون سمايل اتسللت لأوضة النادي عشان تبات فيها، وهناك بتقابل كيرو اللي بيتصدم لما بيشوف وشها المجروح، وبيعتذر لها علشان ما ساعدهاش بدري يوم الملهى، فبتقول له انها هتسامحه لو سابها تنام هنا النهارده لانها مش لاقيه مكان تروحه، فبيوافق. وبعدين بيجي له اتصال فبيمشي بسرعه وبيروح لليز اللي بتكون منهاره، وبيفضل يتاملها وهي بترقص وزعلانه على باتز، ومع انها بتبهدله طول الليل الا انه بيكون مبسوط وما عندهوش مانع. وبعدين بياخدها على بيته
ولما بتسأله عن عدد البنات اللي جابهم بيته قبل كده بيقول لها إنها أول بنت، بس طبعا هي مش بتصدقه وبتفضل تشرب وهي بتعيط وبتحكي له عن قد إيه بادز جرحها، فبيفضل يهون عليها. وتاني يوم بتصحى ليز وبتلاقي نفسها نايمة على سرير غريب ولابسة قميص كيرو اللي بيجيب لها الفطار لحد عندها، فبتتخض وبتطلع تجري من المكان. وعند سمايل بقى اللي بتلاقي بادز رايح لها وبيهزها عشان قلقته عليها طول الليل، وبيسألها عن مكانها فبتعتذرله علشان قلقته، وبتقوله إنها لما لقت زينة في بيته عرفت إن حبيبته هتيجي هنا علشان تفاجئه، فقررت إنها تمشي قبل ما تعمل له مشاكل. ولما بتسأله ها عملت إيه بقى امبارح بتتفاجئ لما بيقول لها إنها انفصلت عنه، فبتواسيه وبيتفقوا إنهم يتقابلوا بالليل. ولما بتدخل تاخد شاور وبتطلع بتتفاجئ لما بتلاقيه نايم على سريرها، وده لأنه تعبان عشان كان بيدور عليها طول الليل. ولما بتحاول تصحيه مش بيصحى، وبتلاقي صاحبتها بتقول لها إنها هتبات بره النهارده، فبتقرر تسيبه ينام عادي وبتفرش على الأرض وبتنام هي كمان. ولما بتصحى بتلاقي بادز نايم جنبها على الأرض، ولما بتسأله إيه اللي جابك بيقولها حسيت بتأنيب الضمير لما لقيتك نايمة على الأرض فقلت أنام معاكي. بصراحة وجهة نظر تحترم. وبيقرر بادز يستغل الفرصة علشان يدربها إزاي ممكن تغري كيرو في موقف زي ده، بس العبيط هو اللي بيتأثر لما بتقرب منه، وبيقطعهم اتصال من صاحبتها اللي بتقول لها فيه إن خطتها اتكنسلت وهترجع البيت بدري. وعند ليز اللي بيكون كيرو بيلاحقها من الصبح، وده بعد ما جاب لها هدومها وشرح لها إن ما حصلش بينهم حاجة، وإنها فقدت الوعي وهو ساعدها تغير هدومها مش أكتر بعد ما بهدلتها. فبتتأثر وبتشكره وبتقول له إنها مش هتأجره تاني، فبيقول لها إزاي طيب وحبيبك اللي خلك ده هنعمل فيه إيه؟ فبتقول له مالكش دعوة هنتصالح ونحل المشكلة مع بعض. فبيحاول يقنعها إن حبيبها ده مش هيرجع لها تاني وإنه خاين وبيتسلى بيها ولازم تنتقم منه. طبعا إحنا عارفين إنه لا فارق معاه انتقام ولا غيره، بس هو عايزها تقضي معاه وقت، وبيقدر يقنعها إنه يقضي معاها اليوم ده مجانا وهيساعدها بجد، وبعد كده لو قررت تأجره يبقى براحتها. وفعلا بتقضي اليوم معاه وبتاخده للملهى الليلي اللي بتعزف فيه وبتعرفه على فرقتها، فبيعجب بيها أكتر من الأول. وطبعا بتحصل مشكلة مع فرقتها اليوم ده وعازف الجيتار مش بيجي، فبتحاول تكلم بادز يجي بداله لأنهم متعودين إنه بيعمل كده دايما، بس هو بيقول لها إنه مشغول وعنده ميعاد مهم. فبتزعل بس مش بتلحق تزعل كتير عشان بتتفاجئ بكيرو بعد ما قرر يعزف معاهم عشان العرض ما يبص، وبسبب حركة الجدعانة دي بتقرر تأجره لآخر العقد زي ما اتفقوا. وعند سمايل بيقول لها بادز إنه هيخليها تكلم كيرو وتطلب منه يعلمها العزف وهيساعدها تلبس وتتشيك، ولما يبقوا سوا في أوضة النادي هيقفل عليهم الباب وهو يمكن يقربوا من بعض. فبتعجب سمايل بالفكرة وبتوافق عليها، وفعلا بينفذوا الخطة وبيساعد بادز سمايل إنها تدبر ميعاد مع كيرو، وبيختار لها لبس وبيظبط لها شكلها عشان تقابل كيرو، وبيقعد الواد يشرح لها تعمل إيه وتتعامل إزاي معاه، وبيروح القاعة اللي جنبها عشان يستناها لو احتاجت حاجة. وبتعدي ساعة ومش بيظهر كيرو، ولما بيحاولوا يتصلوا بيه بيلاقوا تليفونه خارج الخدمة، فبتزعل سمايل جدا وبتفضل تعيط، وبيفضل بادز يواسيها. وفجأة بيسمعوا الصوت خطوات فبيعرفوا إن كيرو جه، فبيستخبى بادز بسرعة، ولما بيجي كيرو بيشوف سمايل بيستغرب إن شكلها معيط، ولما بيسألها إيه اللي حصل بتقوله إنها كانت خايفة إنه ما يجيش، فبيعتذر لها عشان اتأخر وبيسألها هي عايزاه ليه، فبتقوله إنها عايزاه يعلمها العزف، فبياخدها وبيقعد يعلمها. ولما بيقرب منها بيطلع بادز الصوت بالغلط، ولما بيشوفوا كيرو بيسأله بيعمل إيه هنا، فبيقول له بادز إنه كان بيتدرب في القاعة اللي جنبهم وجه علشان عايز ياخد حاجة من هنا، ولما جت البنت دي افتكرتها الأمن عشان كده استخبيت، وبصراحة نمت وما حسيتش بنفسي وصحيت دلوقتي. فبيبوظ مزاج كيرو وبيقول لسمايل إنه هيرجع بقى للبيت هو ويكملوا في وقت تاني، وبيروح لليز وده بعد ما عرف إنها قاعدة بتشرب ومنهارة، فبيهديها وبياخدها عشان يروحها. ووقتها بتقوله إنها عايزة تروح لمكان بعيد عن هنا، فبياخدها لمكان هادي عشان يغيروا جو. وعند سمايل بتقرر تروح لبادز السكن بتاعه عشان تديله الفستان، ووقتها بتلاقيه مش في وعيه ومتضايق، فبتقوله إنها زعلانة علشان هو ساب حبيبته، وبتقوله إنه لازم يعترف لها بحقيقة شغل يمكن تتفاهم موقفه، بس هو بيتعصب وبيقول لها إنه مش بيشتغل بمزاجه أصلا. وبنعرف إن أخته اتورطت مع الناس دول بعد ما أجرت شاب من عندهم وما دفعتش الحساب، وعشان كده قرروا يخلوه يشتغل عندهم لحد ما يسدد ديون أخته. فبتواسيه وبتقوله يجرب يكلمها برضه، بس هو بيفقد الوعي وبينام على رجلها، فبتتوتر ومش بتقدر تحركه. وتاني يوم بيصحى بادز وبيتفاجئ بالبنية الغلبانة قاعدة زي ما هي من امبارح، وده لأنها ما قدرتش تحركه من مكانه، فبيعتذر لها على اللي هو عمله فبتسامحه عادي. وفجأة بيتوتر وده لأن عنده مسرحية واتأخر عليها، فبتشجعه وبتخليه يروح، بس للأسف مش بيكون قادر يمثل صح، وده لأنه بيكون بيتخيل ليز مكان الممثلة، وبسبب ده المخرج بيزعق له فبيخرج عشان يحاول يهدى. ووقتها بتروح له سمايل وبتقعد تهديه وبتخليه يتدرب معاها على المشهد عشان يفك شوية، وفعلا بيقدر يفك وبيكون على طبيعته معاها. وفجأة بتجيله رسالة من صاحبه فيها صورة ليز مع كيرو في البحر، وده لأن كيرو قرر ياخدها لهناك عشان تغير جو بعد ما قالت له امبارح إنها بتحب البحر.
وبيكون صاحبه مفكره هو اللي مع ليز أصلا وما يعرفش إنهم انفصلوا وده واحد تاني. ومع إنهم منفصلين إلا إن بادز بيتضايق جدا لما بيشوفهم. وبنروح لليز اللي بتكون بتلعب في المية مع كيرو اللي بيقرر ينزل ويغطس شوية، بس فجأة بتغرق ليز وعشان كده بيروح لها كيرو وبينقذها، بس بتكون فاقدة الوعي فبيعمل لها إسعافات أولية. وأول ما بتفوق بتنهار من العياط وبتقوله ما يبعدش عنها تاني، فبيطمنها وبيفضل يهديها. وبتتقلب الدنيا عند بادز وده بعد ما اختفى فجأة من المكان والكل بيدور عليه. ولما بتلاقيه سمايل بيكون بيعيط ومنهار وبيقولها إنه شاف حبيبته مع راجل تاني وده أكد له إنها ما بقتش تحبه. فراحت سمايل حضنته علشان تواسيه، اللي هو بيحضن في سمايل من أول المسلسل عادي. إنما ليز تنفصل عنه وتشوف حد تاني، لا دي جريمة ويلا نعيط رجالة آخر زمن. وعشان الحي أبقى من الميت وابننا جرحه بيلم بسرعة، بيقرر يدي سمايل الدرس بتاع النهاردة واللي بيكون عبارة على إنه بيدربها ازاي تتصرف لو خرجت في ميعاد مع كيرو. وعشان كده بياخدها المطعم فاخر وبيقعد يقول لها ازاي تخلي قلب كيرو يدق، والحقيقة إن قلبه هو اللي كان عمال يدق بصراحة. وبنروح لكيرو اللي قلبه هو كمان كان بيدق بس من الخوف، وده بعد ما ليز أخدته المقهى كلاب وهو بيخاف منهم أصلا، بس بيفضل يحاول يعمل فيها جامد. وبسبب توتره بيهرب الكلب منهم وبيجري في الشارع، فبيخافوا وبيجروا وراه. وقتها بتكون في عربية هتخبط ليز فبينقذها كيرو، بيكون خايف عليها جدا. وبعد كل الفيلم الهندي ده بيقدروا يمسكوا الكلب أخيرا، وبيقرر كيرو يشيله هو علشان ما يتعبش ليز، بس برضه بيكون مرعوب. وبسبب كده بتقعد ليز تتنمر عليه وهي بتضحك، وبيفضل الاتنين ياكلوا ويتمشوا مع بعض وبيقضوا يوم حلو. وبياخد بادز سمايل وبيوديها للألعاب زي ما كانت عايزة، فبتفرح جدا وبتكون مبسوطة. وبيقعد يقارن بينها وبين ليز اللي ما كانتش بتحب الألعاب دي وبتتخانق معاه لما بيلعبها لأنها لعب أطفال. وبعد ما بيخلصوا بيروحوا يشوفوا فيلم، وقتها بتشوفهم صاحبة ليز فبتصورهم وبتبعت لها الصورة. وبيقعد بادز يقول لسمايل تستغل فرصة إنهم بيشوفوا فيلم وتحاول تمسك إيده بشكل رومانسي. وطبعا مش محتاجة أقول إنها عكت الدنيا، بس هو كان واقع وقلبه فضل يدق من غير حاجة، فبتفرح وبتفتكره اتأثر بمهارتها. يا شيخة هتلاقي مهارة إيه بس كسفتينا. وبنروح عند ليز اللي بيهاجمها مجموعة شباب بعد ما سرقوا محفظتها، وقتها بيجي كيرو وبيضربهم وبينقذها، وطبعا بيتجرح فبتتأثر ليز جدا وبتقعد تعالجه، بس هو بيستغل الفرصة وبيفضل يتدلع. وبعد ما بيخلصوا بتقول له احنا محتاجين نروح المستشفى عشان نطمن عليك، فبيقول لهم ماله، وبياخدها المحل اكسسوارات عشان تشتري السلسلة اللي عجبتها من شوية، فبتتأثر وبتجيب السلسلة اللي عجبته هو، وبتكون عبارة عن سلسلة للكابلز أصلا. وهم في الطريق وراجعين بتشكره على اليوم الجميل ده، وقتها بتشوف رسالة صاحبتها فبتتضايق وبتقرر ترجع مع كيرو لبيته. وهناك بيحاول يقنعها انهم عندهم نفس ذوق الأغاني، وبيخليها تكتب أكتر 10 أغاني بتحبها، وبيطلعوا هما الاتنين عندهم نفس الذوق فعلا. وبيقعد هو يعزف وبيخليها تغني، وأول ما بيخلصوا بيقرب منها وقتها بيرن التليفون فبيبعد وبيروح يرد. وبعد شوية بتعرف ليز منه انه صورهم وهما بيغنوا سوا ونزلها على اليوتيوب، وبيعرفها انه جاب مشاهدات عالية، فبتتضايق علشان ما قالهاش الأول بس بتعدي الموضوع. وبيقرر الاتنين يقعدوا يشربوا، بس لما كيرو بيلاقيها ماسكة الصورة ليه وهو صغير ومعاه باباه ومرات بابا بيتعصب، وبياخد منها الصورة وبيمشي وبيسيبها وبينام على الكنبة. وبسبب كده بيحلم بكوابيس وبيفتكر ان زمان مرات باباه سابت باباه بعد ما سرقته، وعشان كده بينهار باباه وبيضربه طول الوقت بسببه من غير سبب. وفي يوم بيروح بادز لإسماعيل عشان درس جديد ليهم، ووقتها بيشوف فيديو ليز وكيرو ده بعد ما انتشر وصاحبه شافه وبعتهوله، فبيتضايق جدا. وعشان تكمل بتدخل أوني عليهم وبتشوفهم مع بعض، فبتتضايق لانها بتفتكر ان سمايل كانت بتخدعها طول الفترة دي، ولسه هتروح سمايل وراها عشان توضح لها. بيمسكها بادز وبيقول لها ان محدش ينفع يعرف طبيعة شغله، فمش بتعرف تعمل ايه عشان تراجع صاحبتها، وعشان كده بتقرر تغير الشخص اللي هتأجره. ولما بادز بيعرف كده بيزعل، ولما بيشوفها بيسألها اذا كانت عملت كده عشان صاحبتها، بس مش بتلحق ترد عليه بسبب الشاب اللي معاها واللي بيسحبها من قدامه وبيمشي. وعند عصافير الحب كيرو وليز اللي بتقعد تحكي له عن قصة حياتها وانها ابنة غير شرعية، وبسبب ده العيلة بتعاملها وحش جدا على عكس اختها اللي الكل بيدلعها وبيهتموا بيها. فبيقعد يواسيها وبينصحها انها ما تسمعش لحد يقلل منها او يتحكم فيها تاني. وفي مرة بتعرف ليز ان عازف الجيتار بتاع الفريق استقال بعد ما عرف انهم خلوا كيرو يعزف مكانه، وبيكون عندهم عرض ومش بيعرفوا يعملوا ايه، فبيقولوا لها اصحابها تتصل بكيرو وتخليه يجي، بس هي مش بترضى عشان ما تغلبهوش، فبيخلوها تكلم بادز اللي بيكون فاضي وبيقرر يروح عشان يساعدها. وفعلا بيوصل هناك وبيغني معاها وبيساعدها في العرض، وبيكون كل واحد عايز يقول للتاني كلام كتير بس مش بيعرف. وبعد ما بيخلصوا بيقعدوا يتخانقوا وجو انت السبب لا انت السبب. وفجأة بيقعد بادز يضحك وبيقول لها انت عارفة اننا كده رجعنا لبعض صح؟ فبتقول له ازاي؟ فبيقول لها انها دايما بتتخانق معاه كده لما بيرجعوا لبعض،
فبتسكت وبتضحك. وعند الغلبانة سمايل بتكتشف ان الشاب الجديد اللي أجرته عيل سئيل، وده لانها لما قالت له انها عايزاه يعلمها ازاي تبهر الكراش زي بادز بتلاقيه بيقول لها وتبهريه ليه؟ تعالي وانا اللي هبهرك. ولسه هيقرب منها لقى واحد بيخبط عليهم الازاز، وده بيكون واحد عنده مشاكل مع السئيل. مش لوحدك والله يا عم. ولما بيتحدى على سباق سيارات بيوافق اللهبل، وبتكون الجايزة سمايل الغلبانة. ولما بتتعصب وبتسأله هو ازاي وافق على حاجة زي كده بيقول لها انه واثق انه هيفوز فمفيش داعي للقلق. بس طبعا كلنا عارفين اللي حصل، واللي هو انه خسر طبعا. فبتبعت لبادز موقعها وبتطلب منه يلحقها، ومع انه بيكون قاعد مع ليز الا انه بيخاف عليها. ولما بتشوفه ليز كده بتقول له يروح لو عنده شغل مهم وهي هتستناه، فبيوعدها انه مش هيتأخر عليها. ولما بيوصل لسمايل بيلاقي في 4 شباب بيحاولوا ياخدوها، فبيتدخل وبيضربهم. ولما بيكون في حد هيضربه بتنط سمايل وبتاخد الضربة هي، فبيتخض وبيروح لها بنفسه عشان يطمن عليها. وقتها بتشوفهم اوني تاني فبيمسك فيها وبيحكي لها كل اللي حصل. ولما بيروح عشان ليز بيلاقيها مشيت وسابت له رسالة بتقول له فيها انها خلاص تعبت ومش هتستناه تاني. وتاني يوم بتصحى سمايل وبتتفاجئ ان صاحبتها ما بقتش زعلانة منها، وده لانها خلاص عرفت الحقيقة. وبتقول لها انا عارفة انه مجرد عقد بينكم فعادي مش متضايقة. وبتتوتر سمايل، وده لانها بدأت تحس بمشاعر تجاه بادز بس مش بتنكر كلام صاحبتها. وتاني يوم بتروح لبادز وبتشكره على اللي عمله معاها، وبتقرر تقابل كيرو تاني وتعترف له بمشاعرها، وفعلا بيساعدها تجهز كل حاجة. بس لما بيجي كيرو مش بتقدر تقرب منه، وده لانها بتستوعب انها بتحب بادز اللي لما بتروح له وهي متعيطة بيتجنن. وبيفتكر كيرو اذاها، بس هي بتقوله ان هي اللي غيرت رأيها فجأة. فبيستغرب من تصرفاتها وبيقعد يقول لها مش ده يا بنتي اللي انت عايزاه وشغالين عليه بقالنا فترة. فبتتوتر ومش بتقدر تقوله انها اكتشفت انها بتحبه وعشان كده بتهرب وبتمشي. وتاني يوم اول ما بيتقابلوا بيقول لها تلغي عقدها معاه لانها بتتصرف بغرابة طبعا، او بيكون بيعمل كده عشان هو اكتشف انه بيحس ناحيتها بمشاعر، وهي كمان استوعبت ده. فكل واحد فيهم بيكون عايز يهرب من المشاعر دي. في نفس اليوم بالليل بترجع ليز من بره وهي متضايقة، وده لانها كانت بتحضر عيد ميلاد جدتها وسمعت كلامهم السخيف بتاع كل مرة. بس المرة دي بتلاقي كيرو بيبعت لها وبيقول لها انه هياخدها وبيغير لها جو. وتاني يوم بتحتاج عازف وبيقول لها اصحابها انها لازم تتصل على كيرو بقى والا هيطردوا. ولسه بترن عليه لقيته دخل عليهم الأوضة، ولما بيجي يروحها بيقول لها تستنى دقيقتين بس. فبتسأله عن السبب فبيقول لها ان النهارده عيد ميلاده وعايزها تكون اول واحدة تبارك له، فبتقرر انها تحتفل معاه بكره باليوم ده. وتاني يوم بيروح بادز لسمايل وبياخدها الأوضة في فندق زي ما طلبت عشان يعلمها. وكيرو بياخد ليز لنفس الفندق وبيحجز جناح ليه هو وليز عشان يحتفلوا بعيد ميلاده. وفي الأول بترفض تطلع معاه وده لأنها مش واثقة فيه، بس بعدين بتوافق لما بتلاقي الموظف بيقول لهم ان العشاء جاهز، فبتحس انها ظلمته. وهم طالعين بيقابلوا سمايل اللي بتكون بتجري من المكان بعد ما اتوترت ورجعت في كلامها، وبيكون بادز بيجري وراها. وبيتصدم الأربعة لما بيشوفوا بعض، وبيضرب بادز كيرو لما بيشوفوا مع ليز. وبتقعد ليز تتكلم مع بادز وسمايل بتكون منهارة من المنظر اللي شافتهم فيه ومش بترضى تسمع لتبريراتهم وبتنفصل بشكل نهائي عنه. ولما بترجع الأوضة مع كيرو بتتعصب وبتنهار من العياط، وده لأنها هتكون واحدة من تاني. فبيحضنها وبيطبطب عليها وبيقول لها الله امال انا رحت فين يا فوزية، قصدي يا ليز. فبتقوله انت هتمشي لما العقد يخلص. فبيقول لها هو انت مفكرة اني هنا علشان العقد اصلا؟ ده انت صحيح مغفلة. وبيفضل الاتنين مع بعض وبيحتفلوا اخيرا بعيد ميلاده. وقتها بتتصل عليه عمته وبتعرف منه انها بتتصل عليه كتير عشان باباه مريض وعايزاه يزوره. ولما بتقوله طيب ما تروح تزوره بيقول لها انا مش عايز اعمل كده وبيغير الموضوع. بس هي بتفتح تليفونه من وراه ولقيت عمته بعتت له عنوان المستشفى. وبنروح عند بادز وسمايل اللي بيشربوا وبينهاروا، وده لان الاتنين اللي معجبين بيهم بيحبوا بعض ولا فارقين معاهم. وتاني يوم بيصحى بادز وهو متاخر على المسرحيه اللي بيمثل فيها، فبيروح لهناك بسرعه. وقتها الممثله اللي هناك بتتكلم وحش عن سمايل مع صاحبتها، وده لانها معجبه ببادز وما تعرفش ان سمايل سامعاها. ولما بيعزمها بادز بعد التدريب على العرض الرئيسي وبيطلب منها تكون في الصف الامامي بتقاطعهم الحربيه اللي بتقعد تقول له المخرج عايز ياكل معانا، وبتسحبه وبتمشي. وبتقرر ليز تروح تزور بابا كيرو بتقول له ان ابنه اللي بعتها لانه مشغول. وبعدين بتحاول تقنع كيرو انه يزور باباه، فبينهار وبيقول لها انت ما تعرفيش هو عمل فيا ايه عشان تيجي وتقولي لي اسامحه بالسهوله دي. وسابها ومشي وهو محتار وعمال يفكر هو المفروض يعمل ايه. وتاني يوم راحت ليز تقابل عمته وعرفت ازاي باباه اهمل ابنه واذاه كتير بسبب حزنه على حبيبته اللي هربت، وبسبب كده كيرو هرب وساب له البيت، وازاي هو ندمان على اللي عمله ونفسه في فرصه علشان يعتذر من ابنه. ودخلتها اوضته ووريتها الحاجات اللي كان بيجمعها علشانه. وبتقرر ليز تاخد كيرو بتوديه لاوضته في بيت باباه، وبتخليه يشوف ازاي باباه كان بيجمع القطارات اللعب عشان لما يرجع يلعبوا بيها مع
مع بعض زي زمان، وبتقوله هو ندمان ومحدش يقدر يغير الماضي بس نقدر نختار المستقبل، وبتقنعه انه يروح يزوره في المستشفى. وفعلا اول ما بيشوفه بينهار من العياط وبيحضنه، وبيفضل باباه يعيط وبيعتذر منه على اللي عمله. وبعد اللحظه المؤثره دي بيقعدوا كلهم مع بعض، وبيقول له بابا ان حبيبته دي حلوه يا بختك بيها. فبترد ليز وبتقول له انها مش حبيبته وانهم مجرد اصحاب. بس كيرو بيرد وبيقول له بصراحه هي حلوه فعلا يا حاج، والكل بيحسدني عليها. فبيقول له بابا جدع يا ابني وخلي بالك منها، وعايزكم تجيبوا لي حته عيل كده. فبيقول له عيوني يا حاج، انت عايز ولد ولا بنت؟ كل ده ويا عيني ليز الغلبانه عماله تشرح لهم انهم مش مرتبطين اصلا، بس هم عاملين نفسهم مش سامعينها. وفي المسرحيه اللي بيمثل فيها بادز بتقعد سمايل تتفرج عليه وهي حزينه، وبتفتكر كلام الحربيه وهي بتقول انه يستاهل واحده احسن منها، وبتفضل تعيط وهي زعلانه. وبعد المسرحيه بيقعد بادز يدور عليها وبيزعل لما مش بيلاقيها، ولما بيشوفها اخيرا بيستغرب لما بيلاقيها معيطه، بس هي مش بترضى تقول له على السبب. ولما بيصر بتقول انها مش بتقدر تشوفه مع واحده تانية مع انها عارفه انه مش بيحبها وفتره وهيختفي من حياتها، الا انها مش بتقدر تبطل تفكير فيه. فبيقطعها وبيقول لها بطلي هبل، انا كمان بحبك وعايزك معايا على طول. فبتفرح وهي مش مصدقه نفسها. وبيروح كيرو لليز بيتها، ولما بتساله عايز ايه بيقول لها المفروض ممنوع احس بمشاعر تجاه العميله بتاعتي، بس الساعه عدت 12 وانتي ما بقيتيش عميله عندي. وبيعترف لها بمشاعره، وهي بتكون مصدومه ومش بتعرف ترد عليه تقول له ايه، وبتقول له انها محتاجه وقت علشان تحدد طبيعه مشاعرها ناحيته. فبيقول لها انه ما عندهوش مانع يستناها. وبتفضل سمايل متوتره ومش عارفه صاحبتها هتعمل ايه لما تعرف علاقتها مع بادز، ومش بتقدر تنام من كتر التفكير. وقتها بيتصل عليها بادز وبيقول لها ان في حفله موسيقيه في الجامعه وهي لازم تيجي، بس على حظها بتصحى الصبح تعبانه وعندها حمى، وبتفضل صاحبتها جنبها تعتني بيها ومش بتسيبها. ولما بيجي ميعاد الحفله بادز بيتصل عليها وبيستغرب انها ما جتش، وبيفضل يدور عليها لحد ما بيشوفها، وده بعد ما ضغطت على نفسها علشان تروح، بس مش بتقدر تستحمل وبتفقد الوعي. وفجاه بتصحى في اوضه بادز، ولما بتساله على اللي حصل بيقول لها انه خسر المنافسه لانه وقف العرض علشان يلحقها. فبتزعل بس هو بيقول لها انه مش فارق معاه واهم حاجه راحتها عنده. وتاني يوم بتقابل ليز اخت بادز بالصدفه، ولما بتعرف انهم انفصلوا لان بادز كان بيخونها بتتصدم، وبتحكي لها انه بسببها اتدبس وبقى بيشتغل في نادي تأجير الرجال. فبتتصدم وبتفهم هو ليه كان بيتصرف بغرابه، وبيقول لها انه محتاج فتره يرتب اموره فيها الاول. ولما بيجي كيرو ناحيتهم بتتصدم اخت بادز وبتقول له ايه ده انت تعرفي صاحب الشركه؟ فبتستغرب ليز، ووقتها بتشرح لها اخته ان كيرو ده مؤسس الشركه وهو عارف قصه بادز وازاي تم اجباره عشان يشتغل معاهم. فبتزعل ليز منه وبتقول له انه خدعها وما قالهاش على الحقيقه. فبيشرح لها كيرو انه بيملك نص الشركه مش اكتر، وشريكه هو اللي بيقوم باغلب الشغل، وهو اكيد ما يعرفش مين بيشتغل عنده في الشركه ومين لا. بس هي بتقول له انها مش مصدقه وبتفتكره بيخدعها وبتمشي وبتسيبه. وبيروح لبادز اللي بيتصدم باخته اللي بتجيله وبتحكي له عن انها حكت لليز على الحقيقه، وبتقول له انها لسه بتحبه وكانت بتوعد اللي معاها ده من باب الانتقام. فبيتشتت ومش بيعرف يقول لها ايه. ولما بتشوف سمايل عنده بتساله اذا كانت زبونه، فبترد سمايل وبتقول لها وده لانها سمعت كلامها ومش عايزه تحط بادز في موقف محرج. وبتطلب ليز من بادز انهم يتقابلوا، فبيقول سمايل انه هيشوفها ويرجع لها تاني. ولما بتقابله بتساله عن حقيقه الكلام ده، فبيعترف لها انه حقيقي وبيحكي لها كل حاجه، وبيشرح لها هو ليه ما قدرش يقول لها، وده لانه كان خايف على اخته. فقالت له ان هي اللي اسفه علشان ما ادتلوش فرصه يدافع فيها عن نفسه. وفي الوقت ده بتكون سمايل واخته بيتفرجوا عليهم من فوق، وبتفضل اخته تتكلم عن حبهم العظيم وبتنصحها انها لو وقعت في حب اخوها تتراجع، وده لان مفيش حد يقدر يتدخل بين حب بادز وليز. ولما بيطلع بادز بعد ما بيخلص بيلاقي سمايل مشت وسابت له رساله مع اخته وبترفض فيها الارتباط بيه. وعندك كيرو اللي بيجي ميعاد حفله فرقته في الحرم الجامعي، وليز بتكون هناك بتتفرج عليه وهي سرحانه وبتفكر في بادز وبتطلع في نص الحفله. ولما بيروح وراها بيحس انها متغيره، وبتساله هو انت كنت عارف من الاول؟ فبيقول لها وعملت كده قصد عشان انت رفضتيني، وعموما عقدنا خلص، ولو عايزه تاجريني تاني يبقى قدمي طلب بقى. وبتنهار ليز لما بتسمع كلامه وبتضربه على وشه وبتشتمه وبتمشي، وما تعرفش انه قصد يعمل كده لما حس انها عايزه ترجع لبادز ووجوده هو العائق اللي قدامها. وتاني يوم بتعترف سمايل لصاحبتها بمشاعرها تجاه بادز اللي بتقول لها انها عارفه اصلا وكانت مستنيه تعترف بنفسها، وبتقول لها انهم لسه اصحاب وهي اكيد مش هتخسرها علشان ولد. وبعدها بادز بيروح يدور على سمايل، ووقتها اوني فتحت له وهزقته عشان عشم سمايل في مشاعر كدابه، وبعد كده سابها وتخلى عنها. وبسبب ده قررت سمايل تنقل من السكن. وبتعدي الايام وبتفضل سمايل تفكر في بادز، وبيفضل هو كمان يفكر فيها وبيدور عليها زي المجنون. وكيرو بيكون منهار وعمال يفكر في ليز،
وليز بتكون هي كمان بتفكر فيه في ذكرياتهم مع بعض، وهي حزينة لأنها مفكرة كان بيتسلى بيها مش أكتر. ولما اتقابلت بعدها هي وبادز عشان يحلوا سوء التفاهم اللي بينهم كانوا محرجين جدا من بعض، بس لما خرجوا فضل بادز يفكر في سمايل وهو مشتاق ليها، ومع انهم بيرجعوا لبعض الا ان محدش فيهم بيكون سعيد، وكل واحد فيهم بيفكر في حد تاني، وبيقرروا يتصالحوا بالحياة ويبقوا أصحاب لأنهم ما بيحبوش بعض خلاص. وعند سمايل بيقعد رئيس النادي بتاعها يقول لها أنا عايزك تمثلي في فيلم رعب والبطل هيكون كيرو، وبيديها السيناريو فبتتصدم بس بتوافق. وبعدين بتلوي رجليها زي العبيطة وهي بتهرب من شبح مزيف، فبيشيلها كيرو على ظهره، ولما بيتكلموا على اللي حصل بيعترف لها ان هو اللي حط لها كارت النادي في الدبدوب بتاعها، وانه عمل كده علشان عايزها تقابل ناس وتعرف العالم الخارجي عامل ازاي. وبيقرر الاتنين يبقوا اصحاب. وفي مره وهم بيشربوا وبيلعبوا بيجي حكم على سمايل انها تقرب من اللي جنبها، بس ابننا بيجي في الوقت المناسب وبيبعده وبيقول له بعد عن الحته بتاعتي يا استاذ من فضلك. وقتها بيعاتبها عشان مش بترد عليه ومختفيه، فبتتخانق معاه وبتقول له اظن اني وصلت لك رايي مع اختك. فقال لها مش مهتم بكل ده، انا عايزك تعترفي هل انت فعلا مش عايزاني خلاص ومش بتحبيني؟ فبتنهار وبتعيط وبتتخانق معاه عشان بيلعب بمشاعرها، وهو اصلا عنده حبيبه، فبيعتذر لها عشان جرحها وبيقولها انه ساب ليز من زمان وقرروا يبقوا اصحاب، وده لانه بيحبها هي ومش قادر يبطل تفكير فيها. وفي مره بتخرج ليز مع صاحبتها المالها ليلي، وهناك بيحاول شاب يضايقها، فبيتدخل كيرو وبيضربه وبيقعد يستفزها وبيسالها هو ازاي حبيبك سايبك كده، ولا تكوني عايزه تاجريني بداله النهارده؟ وبيكون قصد يعمل كده عشان وحشه وعايز يعرف اخبارها، بس بيتفاجئ لما بيلاقيها بتقول له انا فعلا هاجرك النهارده، هتعمل لي خصم ولا لا؟ وبتفضل طول الطريق تستفز فيه وتتعامل معاه زي ما تكون بنت لعوب، فبيحاول يستفزها بس مش بتهتم بيه. وبتروح معاه لبيته فبيتجنن وبيقولها هو ايه اللي حصل لك وليه بتتصرفي كده؟ هو بادز عمل فيكي حاجه؟ فبتقول له مالكش دعوه، وعموما انا وبادز زي الفل مع بعض، بس انا بس عايزه استمتع بخدمات شركتكم. وفي لحظه بينهار وبيعترف لها بحبه، فبتعترف له هي كمان. بس تاني يوم بيصحى وبيلاقيها مشيت وسابت له فلوس عشان ترد له كلامه الجرح اللي قاله لها قبل كده. وبتقرر سمايل تروح شركه التأجير عشان تقابل مديرهم وتتفاهم معاه بخصوص دين بادز، يمكن تقدر تحل الموضوع. ولما دخلت لقت المكان فاضي وشويه وسمعت صوت جاي فبتستخبى، وقتها بتسمع المدير وهو بيكلم اخت بادز، وبتعرف ان الدين اصلا مش بتاعها ده بتاع حبيبها اللي كل شويه بيزوده، عشان كده بادز كل ده ما بيخلصش ديونه، وكل ده بيصدم سمايل، علشان كده بتقرر تراقبها عشان تعرف مين حبيبها. في نفس الوقت بيتخانق كيرو مع بادز علشان ساب ليز لوحدها وكانت هتتعرض للخطر امبارح لولا انه انقذها، فبيقول له بادز انهم انفصلوا ومحدش يعرف عن التاني حاجه وهي ما بقتش عايزاه. فبيتصدم كيرو من اللي سمعه ده وبيعرف ان كل اللي قالته امبارح ده كان كلام عشان تنتقم منه وخلاص. وبتقدر اسماعيل توصل لحبيب اخت بادز وبتصوره وهو بيتكلم مع اصحابه وفخور بنفسه ان دبس اخو حبيبته في الدين بتاعه. ولما بتبعت الفيديو واللوكيشن لبادز بيمسكها واحد منهم وبيقرروا ياخدوها، بس بيجي ابننا في الوقت المناسب وبيقدر ينقذها، وبيروح لصاحب النادي وبيقطع العقد وبيقول له انه لو قرب منه او اخته تاني هيدمره وبيمشي وبيسيبه. وبتكون ليز في حاله صعبه ومش بتقدر تغني وبتسيب الاستديو وبتقعد تعيط، بس فجاه بتلاقي كيرو طلع مكانها وغنى، وبعد ما خلص راح لها وقال لها انه عرف الحقيقه وخلاص قرر ما يبعدش عنها تاني. وبيقرر بادز يسامح اخته لانها كانت ضحيه واتضحك عليها بسبب سذاجتها، والاربعه بيبقوا اصحاب وعلاقتهم كويسه وبيخرجوا مع بعض وهم مبسوطين. وبيقطع كيرو عقد الشراكه مع النادي وبيقطع علاقته بيهم. ولغايه هنا بيخلص مسلسلنا النهارده. اتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم منا كل جديد. سلام.